فيردر بريمن يتقدم في هذه اللحظات. كرة وصلت، فرحة اكتملت، سجل إيليا في مرمى تشيلسي. تقدم الأخضر، تقدم الجرين على البلوز في هذه المباراة. هدف لمصلحة الفيردر بريمن. مورينيو ولكتيبة مورينيو، ويراهن عليه مورينيو بأنه سيكون الورقة الرابعة في صفوفه في الموسم القادم. كرة فيها لمسة، وصلت إليها فريدز، عرضية خطيرة بالراس، الله! ضربة موجعة يا كورتوا، راسية جميلة يا أوبرنياك، بالراس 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 بالراس. وفيردر بريمن جماهيره ترفع الراس في هذه اللحظات. هدف ثاني في المباراة، هدف جميل في المباراة. لاحظ اللقطة، لمسة وصلت همسة في المرمى، جول. تحركت شباك تشيلسي من جديد. ضربة موجعة بحديد راسية اللاعب لتعزيز الفارق ليصبح النتيجة 3 أهداف. ما الذي سيحدث في هذه اللحظات؟ هل يسجل بريمن الثالث في بيتر تشيك الحارس العملاق؟ كرة، الله يا كروز، يسجل الثالث في مرمى بيتر تشيك في مرمى البلوز. أخضر يعني بريمن، أخضر يعني المارد يحضر. الآن هدف على يمين حارس المرمى بيتر تشيك، الثالث لمصلحة بريمن قبل نهاية المشوار، قبل نهاية شوط المباراة.